يلا يا محمد عجل، بعد 5 دقايق اعلان نتائج. بدنا ادوات موسيقية. المصاري اللي معكم بيجيبوش وتر بسوق البالي. بدك تحلمي بدك تعمل فرقة موسيقية وبغزة في هذا الوقت؟ والله انك مجنونة. انت بتقدر تعمل اكتر من هيك. تخليش حد يخليك تحس انه احلامك مش مهمة، ماشي؟ الفرصة قدامك دلوقتي علشان تكون النجم الجديد في برنامج أرب أيدول. أنا لازم أروح مصر. أنا لازم أطلع من هذا المكان قبل ما يخلص علي. شو هالمخاطرة؟ لازم نوصل صوتنا للعالم. موزع كل التذاكر. سألوا هان من الساعة 6. الناس صار هون على الساعة 6 من يومين. انزل من عندك. أنت أول شخص جاي من غزة، بتعرف؟ أنت لما بتغني بتعطي أمل لملايين الناس. محمد أنت لازم تهرب. وهلا بدنا ننتقل لابن غزة، ابن فلسطين، محمد أسد.